السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد. درس اليوم les adjectifs possessifs، صفات الملكية. هذه الصفات تأتي دائما قبل الاسم للتعبير عن الملكية، وقد يكون الشخص الذي يملك الشيء أنا je، أو أنت tu، أو هو أو هي il أو elle، أو نحن nous، أو أنتم vous، أو هم ils، أو هن elles. سنرى أولا صفات الملكية التي نستعملها في الحالة التي يكون فيها مالك الشيء مفرد، يعني أنا أو أنت أو هي أو هو. ثم بعد ذلك نرى صفات الملكية التي نستعملها في الحالة التي يكون فيها مالك الشيء جمع، يعني نحن أو أنتم أو هم أو هن. ونبدأ بالمفرد je، أنا. إذا أردت التعبير عن شيء أملكه مؤنث أستعمل ما، وإذا أردت التعبير عن شيء أملكه مذكر أستعمل mon، وإذا أردت التعبير عن شيء أملكه في الجمع أستعمل mes. Par exemple ma voiture، voiture هي سيارة، لكن حينما أقول ما voiture يعني أنسبها إلي، يعني أنا التي أمتلكها. ما voiture سيارتي. إذا ما نستعملها للتعبير عن شيء أملكه مؤنث، لأن voiture مؤنث لذا استعملت ما. بالنسبة لمون نستعملها للمذكر. Par exemple mon livre، كتابي. livre مذكر لهذا استعملت mon. mes livres للتعبير عن شيء أملكه في الجمع، يعني كتبي، لهذا استعملت mes. إذن للتعبير عن شيء أملكه أنا، إذا كان مفرد مؤنث أستعمل ما، وإذا كان مفرد مذكر أستعمل mon، وإذا كان في الجمع أستعمل mes. والآن نمر إلى tu. إذا أردنا التعبير عن شيء مؤنث تمتلكه أنت نستعمل ta، وإذا أردنا التعبير عن شيء مذكر تمتلكه أنت نستعمل ton، وإذا أردنا التعبير عن شيء جمع تمتلكه أنت دائما نستعمل tes. Par exemple ta voiture، سيارتك. إذن سيارتي أنا نقول ma voiture، سيارتك أنت نقول ta voiture، واستعملنا ta هنا لأن voiture كلمة مؤنث. أما إذا أردت التعبير عن شيء مذكر تمتلكه أنت، par exemple ton livre، كتابك، يعني استعملت ton لأن livre كلمة مذكر. إذن mon livre كتابي، ton livre كتابك. وللتعبير عن شيء تمتلكه في الجمع نستعمل tes. Par exemple tes livres يعني كتبك، يعني كتبي. mes livres كتبك tes livres. إذا نستعمل tes للتعبير عن شيء تمتلكه أنت في الجمع. وعندما نريد التعبير عن شيء مؤنث يمتلكه هو أو هي il أو elle نستعمل ça، وللتعبير عن شيء مذكر نستعمل son، وللتعبير عن شيء في الجمع نستعمل ses. Par exemple sa voiture، sa voiture تعني سيارته أو سيارتها. إذا sa voiture استعملنا ça لأن دائما voiture مؤنث. وللتعبير عن شيء مذكر نستعمل son. Par exemple son livre يعني كتابه أو كتابها. إذا استعملنا son لأن livre مذكر. أما إذا كان الشيء في الجمع نستعمل ses. Par exemple ses livres يعني كتبه أو كتبها. إذن ma voiture سيارتي، ta voiture سيارتك، sa voiture سيارته أو سيارتها. mon livre كتابي، ton livre كتابك، son livre كتابه. mes livres كتبي، tes livres كتبك، ses livres كتبه أو كتبها.
والآن نمر إلى صفات الملكية التي نستعملها حينما يكون مالك الشيء جمع، ونبدأ بنو نحن. حينما نحن نكون نملك شيئا مفرد نستعمل نوتخ، سواء كان الشيء مذكر أو مؤنث. يعني صفة الملكية لا تتغير بالنسبة للمؤنث والمذكر في حالة ما إذا كان مالك الشيء في الجمع، يعني عكس المفرد. أما إذا كان الشيء الذي نملكه في الجمع فإننا نستعمل nous. Par exemple, notre voiture. notre تعني نا. notre voiture سيارتنا. إذن هنا كلمة voiture يعني سواء كانت مذكر أو مؤنث نستعمل notre. أما إذا كان الشيء الذي نملكه في الجمع فإننا نستعمل nous. Par exemple, nos livres. كتبنا. إذن بالنسبة nous يعني نحن إذا كان الشيء الذي نملكه مفرد نستعمل notre. أما إذا كان الشيء في الجمع نستعمل nous. NOS. أما إذا كان مالك الشيء هو أنتم vous فإذا كنتم تملكون شيء مفرد سواء مذكر أو مؤنث نستعمل votre. أما إذا كنتم تملكون شيء جمع فإننا نستعمل vous. Par exemple, votre maison. منزلكم. إذن هنا maison يعني مفرد لهذا استعملت votre سواء كانت مذكر أو مؤنث. أما إذا كانت الكلمة في الجمع par exemple vos livres. كتبكم. إذن هنا livre كلمة في الجمع لهذا استعملت vous. إذن بالنسبة لvous أنتم إذا كنتم تمتلكون يعني شيء مفرد سواء مذكر أو مؤنث نستعمل votre. أما إذا كان الشيء الذي تمتلكونه في الجمع نستعمل vous. VOS. والآن نمر إلى ils هم وelles هن. إذا أردنا التعبير عن شيء مفرد سواء مذكر أو مؤنث يمتلكونه هم أو هن نستعمل leur يعني بدون S. الكلمة التي تأتي دائما بعد leur بدون S تكون مفرد. وإذا أردنا التعبير عن كلمة جمع نستعمل leur avec S. مثال leur voiture سيارتهم. إذن leur هنا بدون S. إذن الكلمة التي تأتي بعدها دائما تكون مفرد. أما leur avec S نستعملها للتعبير عن شيء يمتلكونه جمع يعني يمتلكونه هم أو هن. مثال leur cahier يعني دفاترهم. leur cahier. كما تلاحظون leur avec S الكلمة التي تأتي بعدها دائما تكون جمع. ملاحظة مهمة devant un nom féminin commençant par une voyelle ou H on écrit mon, ton, son. بمعنى إذا كان الاسم المؤنث يبدأ بفويل أو H غير منطوقة نكتب mon, ton, son. Par exemple, لدينا كلمتين في صيغة المفرد المؤنث اللي هما voiture سيارة وامي صديقة. إذن صفات الملكية التي يجب أن نستعملها مع المفرد المؤنث هي ما تا سا. مثلا بالنسبة للفواتور نقول ما فواتور سيارتي، تا فواتور سيارتك، سا فواتور سيارته أو سيارتها. امي يجب كذلك أن نستعمل صفات الملكية ما تا سا، لكن لأنها تبدأ بفويل اللي هو أ استعملنا مون طون سون. مون امي صديقتي، طون امي صديقتك، سون امي صديقته أو صديقتها. إذن بالنسبة للاسم المؤنث المفرد إذا كان يبدأ بحرف فويل يعني حرف متحرك نستعمل مون طون سون ولا نستعمل ما.